السيده جات ليا، هذه وحده اخرى، هذه جات تجي عندي المحل كتاخذ عندي املو ريان. قالت لي: سيدي، باغا تزوج، وانا قلت لي ما تيقش. دابا كاع هاد الهضره اللي قلتي لي عاد زدتي لي الشكوك. قالت لي راه عندها الدار ديالها، قالت لي راه باغا تزوج، باغا ولد الناس وكبيره واحد كاع واش كتولد كاع. قالت لي راه هي عندها الولاد قدي كبار. ايوا oui، ما تزوج بك. قالت لي باغا ناخذ. زعما بك انتينا، بك انت. يا بيت، ولكن انا ما بانش لي المعقول فيها. ولكن انت علاش غتدي مرا كبيره وانتينا باقي ما عمرك تزوج، انتينا مزوج بعدا؟ انا؟ سبق لك تزوجتي؟ زعما عندك الاولاد؟ وانا حالتي حاله، بلا ما نعاود لك. خلينا، الا عاودت لك انا تشدي راسك. وعلاش لا ما كنا كبروا الدين ديالنا. ايوا صافي، بدات كدور بيا تماك، راه عملو ديالك زوين. ما تزوج بشي بنت مادام عندها ولادها قدك، تزوجك بعدا بشي بنت. ما تبغيش، ما تبغيش، هي بغاتني هي. ايوا انت. املو ديالك راه نقي، اريان ديالك d'origine، ما كاينش شي واحد كيبيع اريان في هاد البلاد. بغات تعيش الحياه، بغات. دابا شنو بان لك انت دابا في هاد الهضره هادي اللي عندك التجربه؟ علاش انا ضد. دابا انا يكون عندي مثلا خاي وجات مرا كبيره ما غتولد له ما والو، يعني انا ماشي شي كبيره، تقريبا 50 عام. انا كنامن انا المهم انا رايي، ولكن كل واحد كيبقى رايه، الراي ديال عنده راي. انا الراي ديالي انا الراجل يدي وحده اللي قريبه لي في السن، كيكون التفاهم، كيكون التوافق. OK، انا عندي 27، 27 عام، هي عندها 50 عام، كاين فرق؟ لا، ما كاينش الفرق، توكل الله. انا هضرنا عاد، بلاتي ندير الحساب، 27. صافي، عمل لي على الحساب. 27، 14، كتحتفظ بواحد، جوج على جوج هي 4، هي 5، هي 54.